حبوبي وراه القلب بغاه جايات رحلات الغابة والوان لا بلاد ولا أحباب غريبات حنا جايات جوالات سمعوا يا نولاي زمان صعيب شب مرموس الهام وقلت الحنا خيطانة باغي نهضر معاك سبقوني البنات طرح كله وانت تهضري مع هذا وتضحكي مع هذا كتوصلي تسالي ليا وكتغوبشي اش بيني وبينك باش نضحك معاك اخويا اش جمعنا كاع انا راجلك انا اللي غتكوني ليا الباتول واش انا تزوجت بالديب ما في خباريش الباتول واش حماقيتي ولا مالك الديب راه نقولها المخلوف نقول لي الديب سير يقول لي شي كلام ما هواش خيطانه نعيط لبا اش بان لك الديب نخلي الباتول تعيط لبا اها والله لا دوزت عليك دابا نوريك الديب علاش قاد تخلعت دابا انا الديب ما تبقاش تابعنا سير قضي شغلك سير هاد الحطه حطيناها بالك شايف خلينا نفرحوا شويه يلا يلا تتحرك ها هو غادي راه الديب هذا خلعني يا اختي زيدي قدامي وقتي كتحتزي فيا صافي الديب صافي ما بقيتش عاجبك دابا ياك خديتي اللي بغيتي مالي انا اللي بززت عليك انت اللي لاصقه ليا في جليلي ولا اللي رخيص ياك الديب ياك هذا ماشي كلامك معايا النهار الاول اه عمرك شتي شي ديب عدو الكلمه أو كمل خياط كاسي بسم الله تقدى إلا غتقدى والحداد سمع لنا دق الحديد أسي واسعي زيدهم الغيث الحبيب إيوا طلصهم اللص واش غربتوا هنا راه عندنا ما يدار سنفضل احنا سايرين سعيد عطيه هذا يجيب التراب يزيد التراب غتسير عاود عمر يلا كتعاونوه ياك ابو سلام يتمتي الولاد وشردتي العباد اش دار لك عبد السلام اللي قتلتيه ودفنتيه في ساريا حيت قال لا الفرنسيس والجوع اش دار عبد السلام حيت قال لك لا ابو سلام اش دار لك عبد السلام اش دار لك عبد السلام الغزال غتسدي فمك وانا سلق بينا شتو هاد السوايادو ديال السوق كل من خالف الحكام ديال القايد بوسلام هنا غندفنو ما سمعتو قبيل الشبلي من اليوم اللي قال للسي بوسلام وخال البلاد غاي تدفن فين تدفن عبد السلام باش قتلتي تموت
شتي هاد البلاد اللي كدوي عليها؟ تشردات من نهار الليل حتى تجي رجليك فيها ونص بوك قايد فيها. كنا كنقولوا غادي نشوفوا الرقاق والعباد غتعيش في الهنا، ويلي انت العمى الطمع عمالك العينين، طمع عمالك العينين وسلبتي غيرتها ويتمتي ولادها وقتلتي رجالها. يلا رجال تحركوا، دخلوا ذوك صدادك. شرمي انت دخل، يلا زيد عمي. الحطة حطيناها والخيم تبناه وكل شيء فرحان. مالك عاودتني البشير؟ ياك قاوتيني في الطريق غير نحطو الحطة نتزوج الباتول. أولدي أولدي الله يهديك، خليني نشوف خيطانة اش دارت مع الديب، ولا اليوم ولا غدا نعلن زواجك بالماتول. وعلاش طربت زواجي بزواج حيطانة؟ أنا كنهضر على الباتول. البشير مالك زربان مالك؟ يلا حطينا خلينا نرتاح وما يكون غير خير إن شاء الله. يلا ترجل معايا نكملوا بني الخيام. يلا زيد يلا. يا ربي يا ربي، انا هاد الخيطانة تبقى خارجة ليا في عودي. حيدوها ليا من هنا وفهموها باللي راجلها عبد السلام خان، وفي الشرع ديال القبيلة اللي خان هلو ناسو هادشي اللي يستاهل. تبع نعم سي تقي. ياك انت فاهم في الدين ولا على فمك تشوف فيها انا فهمها. كلامك على حق سي القيس. يلا قال الحق سبحانه ان الله لا يحب كل خوان كفور. صدق الله العظيم. وعبد السلام خان القبيله وخان الخيط. لا مين كاش سكت ليهم؟ هاد الناس خدامين تيحللوا وتيحرموا داكشي على حساب هواهم. اللهم وين هذا المنكر؟ قاسم قاسم واش بغيتي يقولوا راه شهد في باه؟ واش بغيتي تشوه باك في القبيله؟ انا مين كاش سكت على الظلم؟ انا من اليوم عمر، من اليوم غادي نواجهه، من اليوم ما غاديش نسكت. يلا مشي نبدا انا. اسمعوا واخا يوقع اللي وقع تهلاو في الغزال، ما كنتها وشرابها وصباطها هي ولادها على حسب القايد بوسلام. فاركلام الله يخلي لنا سي بوسلام. امين. سيد سير وجه القصارى لسيد القايد. يلا صافي كون هاني. يلا كملوا انتوما داك السي حيدو عليكم. يلا واحد فاتح السي عبد السلام. وقتلتوا لي راجلي وكتوجدوا القصاير. اللهم ارحمه. امين. اللهم اغفر له. امين. الله يقدرنا. انت زهيرو هاد الخيمه هي اللي غنعسوا فيها، والخيمه الكبيره غنخليوها الفراشه. واخا لاله العزيزه. يلا وزيدي عاونيني ما تبقايش واقفه وتشوفي فيا. زيد العزيزه. والعزيزه ونعم. مالك اش كاين؟ علاش تغوت؟ لا والو، البنات قالوا لك يتسناوك حتى الواد. بلاتي نكمل فراش الخيمه وديك الساعه نلحق عليهم. سمعي ما تبعدوش على هنا، هاد الحطه مازال ما عرفناش شنو داير فيها. دينا عاوتاني شعيبه ولا اجي؟ اش جالس انا كندير؟ غنمشي معاكم. فين باغي تمشي؟ راه كاينين البنات. واخا كاينين البنات انا واحد منكم، قلت لك غنمشي معاكم. ويلا انا نتسناك هنا، ديري حيكك ويلا. خلوف خيمة واجدة، خصنا غير شي خيمة كبيرة وسط الخيام فين نهضروا مع الناس. مخلوف ها مخلوف، نهزوا الخيام ونمشيو من هنا، هاد القبيلة ما فيها حطام. واش القايد يذبح ويقتل ويدفن في السواري؟ القايد أبو سلام معروف في القبائل كاملين، لكن ملي كندوزو وسط القبائل سيرجو على كل لسان، يقول غير هو اللي كاين، وكيقطع الريوس وهي واقفة في بلاصتها. وتشي راه قلتو لك في الطريق. يا ربي السلامة. مخلوف يلا نحيدو من هنا، الفال راه طلع كحل وخيوطي تخبلو ما بغاو يتفكو. نحيدو من هنا مخلوف. الله يهديكم. القايد بوسلام ما كيظلم حد، وحقاني وأرضو زينة كلها جنانات وجات جنب الطريق. حنا ما غندخلو لخيامهم، ما غنسرقوش جناناتهم، حدنا هاد الخلا. طلبوا الله السلامة من هاد الحطة. مخلوف
قلت لك هاد الحطه ما هياش ما هياش. الله على حطه كي دايره، فيها الواد وفيها الطريق حتى الغابة. فين غادي نلقاو بحال هاد الحطة البنات يقولوا لي؟ أنا بعد هاد الحطة ارتاح ليها قلبي. شعيبة ودير لينا شي ماي على هاد الحطة، ولا حادك غير في الحطات الأخرين اللي طرابهم عمالين العينين. ما نتقدمش قدام خيطانة، ملي هي عاجبها الحطة حباتها تغنيهم هي. نغني وسيدي علاش ما نغنيش؟ تخلعني. عيشة الفراجة اليوم عند القايد حوزية، وجدي شي طعاش مزيانين. واخا دخلت عليكم مع بالله، واش حشمتوا ولا ما حشمتوش؟ واش حنا بنادم ولا بهايم قدامكم؟ أقول لي الحزن في القلب البركة في راسك. إيوا سيدي لك الحزن في القلب، حزنوا معانا حسوا بينا، ماشي ديوا في الطعارج والنشاط مع بوسلام اللي قتل نصف القبيلة. من حق القايد يفرح؟ كيف ما من حق القبيلة كلها تفرح؟ إيه والخوانة هذا سر. سمعتي يا الوزير عيشة؟ سمعيني الطعاج واش شي وحدة فيهم صمكة؟ وجيك قاصح السيدة محروقة على رجلها وانتي زايدة بالطعاج. عبد السلام ما خان حد فيكم
وما باعكمش لقطات عيا. أولي عبد الدين عبد السلام ما تدافعش عليه، والناس شاهدة على داكشي، واللي قالها القايد هي اللي كاينة. ياك علي ياك أنا شدرت عبد السلام في فنيتو من عند الظلم وقال كلام الحق، ما خلاش فرانسيس تدخل عرضه. ياك علي ياك ورا عبد السلام راه زاد فيه أو هاد النوبة باقي تعاود، وهاد الشي غادي ندفنكم حيين وما نعاودهاش. عيد عليا يديك، عيد عليا يديك، الله يعود فيكم الحق. وإلا خافوا منكم جدودنا ووالدينا احنا ما نحليوش الراس. ياك نتوما شاهدين على اللي خلق قبيلة الشبلي وقال القايد لا، والشيطان هو اللي كيقول لا، واللي قال لا سيد القايد غيتدفن في السواري. إيوا الله ياخذ فيكم الحق، هادشي اللي غنقول لكم، الله ياخذ فيكم الحق. الحبيب كمل السارية ودير واحد يبيع وشري حداها، احنا ما غنديرو حوانت، السواري قادين نبيعو وشريو حداهم. وانا السوق المفضل بغى يقول لكم ميتين ولا حيين بحال بحال، اصدوا فهمكم وقابلوا شغالاتكم وبقى المورا الميت راه خساره. وعبد السلام الله يرحمه يا بركه، خلينا نمشيو نشفرهم على القايد ونفيشطوا معاه. وعائشة ياك قالك عبد القادر توجدي التعارج وتقلبي بيهم والسمكين، وقولي لسعيد يلحق عندنا دار القايد. واخا الله يقدرنا. ها كلام الصح، نقابلوا شغلنا ونقابلوا رزقنا، ما عرفتش فين غيوصلكم هاد الخوف. احنا ما خايفينش، احنا باغيين نعيشوا وعيشوا دي راسك، ما بغيناش نشوفوك في هاد السارية. الله الله مسكين، الله الله مسكين. ويلي على بال الحكام كيداير، مخلي الخدمة مقابلي ليا على الهضرة. والقادرة قتل عبد السلام ودفنو في السارية، صارت عبد السلام داير حالو في السوق. ما في قلبو لا شفقة لا رحمة، اش بغا يكون هاد القايد كاع؟ يا ربي يا ربي الحبيب المعفو عليا من هاد الرياض وخرجني منه يا ربي. تيسوق شي دابا يسمعك، دابا يسمعك ويدفنك بحالو. انا غير كنحط ليه الماكلة وكنهرب. كلشي الناس في السوق كاملين خايفين، بقات فيا الغزال مسكينة كاع ما صابرة على راجلها. رقوش كنتي في السوق شفتيه ياك؟ شفتي مرت عبد السلام مسكين؟ هاي هلالا شفت مرت عبد السلام وشفت عبد السلام، انتوما دوا في خدمتكم وشوفوا اش ديروا، انتوما مقابلين ليا عاد تبرقيق، هادشي عندكم راه غادي يخرج عليكم وعليا. انا بعدا ما تغديتش، في الجوع تاكلي جنابك، جوع مغرف تحرك ما تدوق، خدمي اللي بغات تخدمي، تبارك وتجا غدي خدمي، هز الشطه تكون ما تغديش، خدمي اللي بغات تخدمي. وعزه مركي كتر علي غير بوحدك من داكشي اللي شفته بوعزه، هاد الحطانه ما هياش القايد يدفن الناس في السواري. على عمر مخلوف يدير فينا الخير، كيقلب لينا غير المحطات اللي فيها المشاكل. دوي مع الرجال نهزو خيامنا ونمشيو بحالنا. اه وعلاش بانت لك كلمتي مسموعه؟ سمعوها ونديرو بها. حتى لدابا علاش يا حليمة؟ علاش علاش ملي قلت لك تنبغيك وبغيتك في خيمتي فكرتي غير في صوالحك وعزلتي مخلوف؟ بقاو فيا بناتو وقلت ندير فيهم الخير. الخير
هذاك راه الطمع. الطمع يا حليمه ماشي الخير. حقه ما حقه مخلوف كبير الخيام، اما بو هزه غير مبوهل وكيضرب في الغيب كيف ليلو كيف صباحو. انا بو هزه باقيه. سكتي، فات الفوت وكلها مشى لحالو. كنت علم حالي ابو هزه، حالي ما يعلم به غير مولانا. كتكذبي على راسك يا حليمة، هذاك مخلوف وبناتو والله لا بغاوك ولا عمرهم غادي يحنوا فيك. سيري لخيمة مخلوف والقديم نساي. صافي فرحان مع راسك، ما مشيتي حتى درتيها. مالي اش درت؟ لزم حدودك السي قاسم. لا ما درتي والو السي مفضل، عقبدتو السيد خشيتو ودفنتو مسكين هو حي فهاد السارية هادي وشردتو له ما درتي والو ودي السي مفضل. والله إلا قلبك عشيشة السي قاسم، السلطة ما كتبغيش قلوب العشيشة، وأنا علاش كتلومني؟ الحكام حكم باك ونفذو بيدو، وشكون شعلها من الأول من غيرك أنت المفضل؟ عيني في عينك. واش دابا السي عبد السلام من القطاطعية؟ هي من القطاطعية وهذا هو الحق، شفتو بعيني وشهدوا عليه الشهود. دار مسيو مال تحرقات وحنا نبقاو ساكتين. تا اكبر شلابي وكذاب شافتو عيني في هاد القبيلة هادي، وانا هاد الظلم هذا ما يمكنش نسكت عليه، لان الساكت على الحق هو شيطان الاخرس. وانا ما سكتيش يا با قدامك بيناتكم، انا غير نسيكم. كنت كنتمنى نفضل تبقى غير نسيبنا وما توليش شفتي لا باغا تحرك هاد القبيله هادي كلها. مقبوله منك الله يسامحك. فتيله غادا تحرقك الله يقدرنا. باش قبيله الشبلي كلها تشد على القايد مسلم والظلم ديالو ما داير في هاد القبيله. امنتي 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 غزال طيب تلمح الصور. لعن الشيطان لعن الشيطان. الله يرحمه مسكين الله يعمرها دار. شتي راه واخا بوس الهام قال هذيك الهضره فيه، انا راه كندير الصوار. هانتي انا جدك هذا القالب، انت راك معزياني فيه بنت عمي، شتي لي قالب وانا جد لك قالب. عايشه عيدي لي هذاك القالب من قدامي، عيدي لي واش انا في القالب دابا؟ واعطيني انتزاع عايشه انا مزوقه فيك، راني ماشي بخاطري، عيدي عليا بعدي مني. غديروا العشاء؟ يا أمي بدي أمي بدي أمي بدي أمي بدي أمي غديروا الزيارة باش نمشيو فوق الطبوقة. ها؟ وعيشة بعدي مني عطيني اتساع. واش كتظن بهاد الطريقة هادي غادي يحترموك الناس؟ وهادشي اللي راك ساير دير فيها برا ماشي معقول. شكون اللي قال لك انا بغيهم يحترموني؟ بغيهم يخافوا، بغيهم يترابوا، خاصهم يعرفوا بلي يخالف حكم قايد مسلم وخال القبيلة يتعلق في سارية. لكن با هاد الناس اللي راك ساير تدوي عليهم راهم بشر، هاد البشر هادو راهم خلاو يتامى
لكن بها اللي فيها شوف شحال من عائلة نوكل ونجرب ونكسي ونصبط. ولكن أبا أنت راك دابا كتظن بالطريقة هذه زعما راه غادي ينصروك يجوا في صفك. لا هاد الناس هادو أبا راك قتلتي ليهم والديهم. واش ما بغيتينيش نطبق القانون؟ أبا راك أنت قتل ليهم والديهم راه ما يمكنش. حسب أني تنحكم شرع الله بالحق والقانون واللي دار الذنب يستاهل العقوبة. لا أبا أنا ما متفقش معاه. ديرا تنسميوها لها ماجيه اللي ما عندها علاقه لا بقانون ولا بشرع. شنو؟ اش كتقول؟ باك هماجي؟ لا با لا حاشا ما عند الله. انا بغيت غير نقصد بالله دابا انا هماجي وقالها شي واحد قطعت لي الانسان وعلقته بالسوق حتى عبسله خليت البراني ما يكون خرج عليا من هنا. وخب انا غادي نخرج. ولكن ابا راه خصك تعرف بلا الترهيب والتخويف والتعلق في السواري ما عمره ما كان حل. عمره ما كان حل. ابا خرج عليا. نعم قالت سي القايد ملي تسالي الخدمه ديالك من عند مسيوريكك ومن عند مدام لولي غادي تمشي لعند مدام لولا. ديما كنقولها لك لولا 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 عرفناها. غادي تمشي عند مسيو دوبوا وعند مسيو ميشيل تكملي عندهم الخدمه واللي خاصتهم تجي هنا للسوق. ها انت راه الخير موجود وقول لهم راه جبتها لكم عند سي القايد. واختي راه صحتي تهدات اويلي ما حيتي للسوق ما حيتي لمدام لولا وعيت اختي وحتى عيت. هنا الحمد لله وشكريه شي هاد الخدمه عند فرانسيس راه بزاف ديال العيالات حاسدينك عليها وسيري تكمشي وديها في راسك. ايوا هما مخدمين لكم عندهم اش كيعطيوكم السياطه والشراوط. عبدي عبدي وخر لك هنو وخر لك هنو هاد الناس راه واكلين وشاربين معاهم. سي طيب. نعم سي طيب. اجمع هذاك الدري عندك مالو شنو دار ياك لاباس خلعتينا مبقاش يحشم ولا لسانو عطالقو على سي تقيدو على الناس المخزن. ويلي اليوم انا السوق اللي عنده شي فم يحلو واللي عنده شي شكايا يعطيها لعائشه مرت سي سعيد تجيبها ليا. خاصكم تعرفوا باللي قبيل تشبلي بفضل القايد سي بوسلهام ولا يتضرب بها المثال ويتضرب ليها الف حساب وحساب. والقايد ديالنا سي بوسلهام الله يجازيه بخير ويطول في عمره ما مخلي السوق ديالنا ناقصها حتى حاجه. عرفتي شنو ناقصها السي تباع؟ ناقصها الكرامه. سي طيب سكت هاد الدرع عندك ولا غادي نسكتو. حد يدك عليا الله مزيان. ربي على هاد القله الصحه اللي ضيعت فيها الدار وقلت ما نخرج منها حتى للقبر. رقوش اش هاد اللواح؟ ليش كتبكي؟ دوي مالكي؟ هذيك محجوبة قالت لك خاصني انا نمشي نخرج من الدار. جرات عليا وقالت لي ما نبقاش هنا خاصني نمشي لقبيلتنا. كيفاش جرات عليك؟ علاش غادي تجري عليك؟ شدها لك؟ ما عرفت مالها يا لالا فين ما كتنوض كتبقى تلوح لقى المعاني وفي الهدور. قالت لي خاصني نمشي بحالي تم الكوزينه منعتني منها قالت لي ما نبقاش ندخل ليها. انا مرت القايد بوسلهام انا اللي كنحكم في هاد الرياض. محجوبة محجوبة. شو واقع؟ يا كلاب أتمنى على هاد الصداع. على جريتي على رقوش؟ رقوش ما بقاتش صالحة لهاد الرياض. شفتك أنت وليتي بغيتي تحكمي في الرياض. أنا قلت رقوش تخرج هي تخرج. إلا خرجت رقوش وحدة فينا غتبعها. انت اللي غتبعيها بنت طبال غترجعي للدار باك تزمري معاه في المواسم والعراس. خالتي باك طبال وزمر معروف في المواسم. ما تجيبيش با على فمك ما تجيبيش. آخر مرة تحطي يدك على لالاك. تبوحي تولي كتعرفوا لي في هاد الرياض. نوضي الزيا نوضي نوضي لالاك نوضي. باغا تقتليها قتليها.
ليلى وعليا ليلى زينب وزينب جيبي كاس تاع الماء. الله يشفيك، هاد الحظ شحال زوين. شوف هذا الشيء، فين هو باش ندير لك يعطيك غير شجره باش يعود؟ اختي والله ما كرهتك، كان معايا البشير هنايا يا اختي والله ما كرهتك، يا ربي والله ما كرهتك. خليهم باش يكملوا فيك حمل تالين غنبقاو ساكتين تالين يتم ولادنا وكاع الراجل اللي وقف وجهه كيدفنوا في سارية. سي هادي ديما كتقول لينا من رأى منكم منكرا فليغيره، وحنا قادين نغيره وبيدينا. واش بغيتوها فتنة تدي الخضر واليابس؟ راه عافيتها لا ترجع على دوركم، اما هو ورباعته راه في بلاصتهم. هما حاسين بينا دفنوا السيد وقال لك بغاو يديروا الفيسطا. فاش دار هاد عبد السلام كاع اش دار في دنيتو؟ ياك انت كتعرفو حقاني عمرو قتل ولا قال كلام ما عرفتي عاد. قال كلمة الحق عبد السلام حي بيناتنا الغزال، الشهيد كلمة الحق في قبيلة الشبلي، والشهيد عند الله سبحانه وتعالى دمه غالي. ايوا هاد الشهيد ما عنده قبر فين ترحم عليه، ها؟ وفي سارية سيد الهادي في سارية فين دفنوه؟ واش انا غنمشي نترحم على راجلي في سارية؟ اقول لي العقية الله اقول. الله يرحمه، غادي نديروا له العشاء ديالو وندعوا معاه مع الرجال اللي كيحبوه واللي كيبغيوه، وانت يا الغزال كملي الطريق اللي بداها عبد السلام. انا معاكم وطريق عبد السلام غنكمل فيها. فاتحة الجماعة. با با عتق مالك يا الباتون؟ اش وقع؟ خيطانة خطفوها. شكون اللي خطفها؟ وفين؟ ما عرفتش با، كنا حدا الواد تخرجوا لنا القطاطعية. مشات خيطانة سي مخلوف مشات. يا قلتها لكم هاد الحطة ما هياش ما هياش، وانتي يا وجه الناس من النهار اللي عرفناك ما عرفنا النهار البيض. فين تيسي البنات؟ واش انا عارفه اش داير بينا اختي حليمه؟ وملي ما عارفاش شنو داير بينا علاش ديتيهم جنب الواد ادوي اللي كنت كنتي معاهم؟ علاش ما حميتيش عليهم؟ اش غنحمي البشير؟ رشتهم هاجمين علينا وانا نهرب. والرحاله ولا سخيام بنتي خيطانة خطفات وخطفوها القطاطعية. يلا نعتقوها، عتقوا لي يا بنتي. الحمد لله الحمد لله، مني مشات تهنينا منا. سكت خيطانة وحدة منا، خيطانة من الرحاليات وحنا ماشي رحاليات. سكتي سكت لك الحس ان شاء الله. مشي بلا رجعة. قلت لك سكتي اطلق اطلق جلسي. غتسكتي ولا ما غتسكتيش؟ ها قبل ما غادي نوريك الرحاليه علاش قضيت عليك غتخلعني. قلت لك اطلق مني. قلت لك سكتي سكتي وبركي الارض. اطلق اطلق مني. هادي راه جنيه، هادي راه ماشي بنادم. جنيه غادي تضربك. اطلق مني. قلت لك سكتي خليوها معكم ترجع. اطلق مخلوق كوناني لغا باغا ندخلوها وغادي نوجدوها وغادي نجيبوها حتى لهنا. تا حد ما يتحرك من هنا. واش هاد الرحاله ما عندهم رجال؟ خيطانة حنا اللي غنقلبوا عليها، حنا اللي غنجيبوها. انتوما ردوا البال وقتلوا العساق.
روبال البال حقوا عليا. الله ينصركم اولدي، تمشي وترجعوا سالمين وغانمين، والله يرجع خيطنا على خير يا سيدي يا رب. هي قالت لك حليمه الحطه ما هياش، ما درتيش بكلامها. خيوطي تخبلوا ما بقاو يتفكوا، وما سمحتينيش يا مخلوف. مخلوف طيحوا الخيام. اش من الخيام غطيحوا؟ دخلوا العيالات وردوا لها من البال. يلا يلا دخلوا. اش كتسناو؟ دخلوا الخيام. يلا ولي عندها شي دري يدي معاه. يلا اي باينه مقصحه مقصحه. اي خويتي مهرزه وانت ما زير عيط على سيد القايد. انت ما عيط علي شي. شوف هاد الحاله اللي وصلت لها لاله زويده. ولا رقوش بركه ما تشعلي في العافيه. نوضي طيري عيط على رحمه بعدا نشوفوا شنو بيها. شش ديري كسيت حداها تم. ما تنوضيش ما تنوضي ما تحركي. انا مشيت قعد واحد في الرجال باش يعيط لك على رحمه. يلا مسامحه يا لالا بانا يا لالا غادا تموتي. مسامحه المسامحه. اولي رقوش برا ولبس عليها قالك تموت. نوضي طيري عيط على رحمه تجي تشوف شنو بيها. الله على الحاله اللي وصلتي لها لالا الزبيده. الحق الله لا بقات فيك محجوبه. اي انت اش كديري دوي كاع النهار تنس تخاودنيك مع الشرجم. ما قالت ما يدير ما لقيتي ما ديري ما حشمتيش على اللي قتلتوها. ها وانا وليت كديا بالبهله الاخرى وليت تقلاني السم. والله شنو نقول يا خالتي هاد المره ماشي نجرع لك غتلوحك في التت الخالي. وصيري فوتي لالك الهين ولا لقيتي ما تفوتي غير فوتي زيد حكي عليك من هنايا. تهلاو فيها مزيان وحسوا عليها وخبارها ما بغيتي يجيبها حد. هذيك راه جنيه غدينا شي فضيحه في هذا الغابه بالغوط ديالها. هذيك هي خيطانه. سمعش غنقول لك زيروا عليها الحسه وتهلاو فيها ودماغك ما يمشيش بعيده. لا على قبلك الديب. اما انا ضربه وحده نواطيها. سير عس مزيان وتهلا فيها باش نتهلا فيك. عليها هاد العافية وما تشعل حتى ترجع بنتي خيطانة. أمانة على هاد النحس الكحل كون كنت أنا كاع ما دير عليا هادشي. بنتك خيطانة ما داتهاش في كلامي. ديما تندوي معها وليني راسها قاصح. وحنا غادي نبقاو بلا ماكلة بلا شرب تجينا هاد خيطانة. كيفاش بغيتيني ما نصبرش عليها؟ راه خيطانة هاديك. دفع عليا الكانون وقول للناس الخيام يلبسوا الكحل وما يحيدوه حتى ترجع بنتي خيطانة. خيطانة غادي ترجع. غير كون هاني. علاش مشيتو للغابة؟ علاش؟ كتلومني هالبشير. الغابة راه ولفناها عشنا فيها ودزنا منها عوام وسنين. إيوا كون داو كنتي كي غنولي؟ البشير ماشي وقت هاد الهضرة. خلينا نلقاو اختي بعدا. حساش بيا البتول. راني خايف عليك. كتفكر غير في راسك. شتي كون كنتي كتفكر فيا ديال بصح كورك مشيتي تقلب مع الناس على اختي. مهرسة ما مقصها. لالا زبيدة قربي عندي.
ترخفي النفس بك. لالا زبيدة مبروك عليك، راكي حاملة. فضحينا. شوفي واش بصح، عاودي قلبي عاودي قلبي واش بصح. لالا زبيدة يتربى في عزك وعز سيدي بوسلهام. حاملة رقوش، تهلاو في لالا زبيدة وما يعصبها حد. شنو غنديرو معايا هادي؟ ما عرفت، تنشوفو واش غيقولو لينا. فيا الجوع، بغيت ناكل شي حاجة. نوض جيب ليها تاكل. أنا عارفك راجل مزيان، وعارفك مالك حتى حاجة في هادشي. الله يرحم لك الوالدين. كولي. أنا فيا الجوع، بغيت ناكل ولاني شوف يديا كيفاش موسخين. مكرهتش الدنيا شي بلاصة نغسل يديا. الله يرحم الوالدين. أنا اللي غادي نجيب لك الماء وغادي تغسلي هنا. ما بغيتش نغسل يدي، بغيت ديني شي بلاصة. كلشي غادي ديريه هنا، أنا اللي غادي نخرج. زيد مال هادي تعطلات؟ ها هي قدامنا، خليها راه من الصباح حنا حابسينها. وساليتي ولا باقا؟ راه حنا باغيين ندخلو. دارتها فينا. والرجال الرجال تبعوني.
الكلب